السلام عليكم. دائما مع الجديد إن شاء الله. وأتمنى كل هذه القصائد تنال إعجابكم إن شاء الله. عنوان القصيدة اليوم: أهملت حياتي. أهملت حياتي، طال الحال عليا، مليت ومن يوم اليوم ديما نستنى. وهملت حياتي بعد قريت والمكتوبة من عند ربي توصلنا. نتفكر كي نقول نسيت، والتخمام هو عادتنا. طاح الخير في ديا وعميت، وما حسبت الكبر غادي يلطمنا. الغفلة والخير عليهم مريت، ونحمد سيدي هو يرحمنا. قافلة الطب كي فيها مركيت، قافلة الكبر كي فيها مركيت، وكي ضرب الشيب هو مارتنا. جلست وجالست أنا اليوم عييت، والهمة والعز هو أصلنا. راحوا أصدقاء وعليهم أبكيت، الكلمة والعهد آشي فرقنا. وتبدل الوقت منها التكويت، والعز اللي كان مشاخل لنا. ربيع نوار وهذا ما حبيت، والبهايم تلعب وديما فرحانة. سهرات في العراس، سهرات في العراس، سهرات في العراس معاهم صغاريت، والشيوخ الحطة والجلسة زينة. وصلة الرحيم كل يوم العيد، وخيرات الأرض موجودة عنا. وتبدل الوقت السبع راه وحيد، وراه طلع الشان للذيب تهنا. وشفت النمر دارو له ليقيد، والسرج فوق حمار والعود تهنا. ويا حسره على زياره وما عيد، والمطرح يطيح والبك ما فرحانه. ويا حسره على زغاريت وما عيد، والمطار يطيح والبك ما فرحانه. خويا كي خوك وما كاين طليب، وبالقيل وقال اليوم تزلعنا. الطف يا لطيف.